بدهم يجوا يزورونا هون بالبيت. مين هذول؟ الفنانين. مين قلتي ماما؟ الفنانين. بابا أنا كنت ببيت رفيقي، كل الممثلين عم يصوروا هنيك. ايه، وسألوا لشكيب إذا كان في عنا مكتبة. ايه. قام قال لهم ايه. ايه. الظاهر بدهم يصوروا ببيت ناس محترمين مثقفين. إيه، شو قصدك بدهم يصوروا عنا؟ واو يا ريت. هلا الممثلين بدهم يجوا لعنا؟ شي حلو. شو رأيك جميل؟ يعني إذا الموضوع له علاقة بالثقافة ليش لا؟ وقال كمان رح يعطونا 3000 ليرة عن كل يوم تصوير. هيك قلت ايه؟ طبعا. يعني روح خبرهم كلهم موافقين، ها؟ شكيب خدني معك. ولك بس لك شو بحياتكم يا بابا ما انكم شايفين ممثلين؟ لا بابا شخصي لا. كوزا كان يا بابا، عيب عيب تتصرفوا مثل اللي بحياته مو شايف شيء. ايه الممثلين يا بابا ناس مثلنا مثلهم، بس هن مشهورين ونحن جنود مجهولين. ايه بس كمان هن حلوين. شو يعني بابا؟ شو قصدك؟ قصدك انا ما حلو؟ بالعكس يا بابا، انت احلى واحد بالعالم. كل فتاة بأبيها معجبة. شو قصدك فدوى خانو؟ وكل زوجة أيضا. ايه ها يا عيني عليك. هلا روح ولا ما روح؟ روح.